استقبال داخلي ولا شرط يد ولا شرط او سجد اهم مدارج الاسمرات فممكن بيحترين في عليه بالسجود ترجمه نبدأ نسبة إلى بعض الدراو قبلنا نسجد أهم مدارج الصلاة أما أهم أركان أو أغلب جلوب يمكن جلوب منزلية تو وقت مجرد مسجد کی سجدہ نیت والا شرط استقبال داخلی طهارت ولا زمن فلي شرط او استاد في ارمان التبيع خلاص شو خبر قل بدل تمانا كنت سجدة دعوت كويسة معويل سجدة منفردة منوية بين التكبيرتين سجدة منفردة فكيف على كده بس الجبهة على الأرض سجدة منفردة منوية بين التكبيرتين يمون لكم شيء شرط هذه لم شرطين قيام بالجنسة قيام بالجنسة تشهد وتصديق بالجنسة قيام تشهد وتصديق بالجنسة أو بقاري وبصامي فالدوار واجبا عندنا أكاد مستمر كاليات والدليل بعد تلقي كليات تلاوة توحيد وذكر في هذا المعنى الذي وكليات تلقي غير اختياري وغيرها سواء كمستمع لي نيتي كريدي في أول هم لازمنا غير اختياري وغيرها مستمع لدي هم لازمنا وده هم التعريف کرتا ہوں خود براش مولانا سیوا جماهیر پنځ باندې ایمو ثلاثو پنځ د سجدا مسنون ده جماهیر ایمو ثلاثو پنځ د سجدا تلاوت مسنون ده او دا د امام محمد قول دی او بخاری دا غوړه کړی دا د محمد ابن حسن شیبانی قول دی او بخاری هم دا غوړه کړی لیکن ضرور ده شیخین پر الواجبات شیخین پر الواجبات مقتویه غالي وما تقبل دلائل لوجوب كريات من الله امر کرے وقجود واقترب امر لوجود دفع امر تو استحباب معنی کیا ہے آپ جو اباحت آپ کری نہیں تو قریب حقیقت حرم وجود ہے حقیقی معنی بات ہے مجازی وجہ مجازهم علامة قرينين كقرينين نبيا بحقيقة كحقيقة متعثر يا متعثر في مجاز بين الله إنكار كذي سوي ما لكم ذلك dapat surat Quran. Malakum la tadru. Kata wujudna nanti. Orang ini yang sedih. Yola Umar Faruq As-Saudi. Bukhari ke depan. Beda terus. Al-Fadhilah inna Allah lam yaktub alaina illa an nasha. Dengar ini, Inna Allah lam yaktub alaina illa an nasha. Mada turidu lahu ma nasara, maksud berfi'il. Berkaukas. Kalau maksudnya bawahkan ke, illa an nasha terdewa berkaukas mereka. Tapi maksudnya berfi'il ke tadi.
إلا أن شاكي كوكنا وهم مشيت بشاكي واجب على الفرد واجب على الفرد إلا أن شاك يوسك وكرسك تابعي ودليل دو أوقاتك من الخيار او بل د دې نه ثابت روایت چې پیغمبر علیه السلام په سجده تلاوت کولو سره وینا کړه د دې نه ثابت روایت چې پیغمبر علیه السلام باندې آیت د سجده کولو سره سجده ونه کړه ځکه باندې علماء جواب کوي چې د رسول الله مبارک نیت دا ورېدو لیکن دا معنا نه کړو موایو کې واجب علی الفرض هغه وخت نه کړی واجب علی الفرض هغه وخت نه کړی خیر بحر کې په رابطې په نورې خبرې هم پکې راځي سفيان ابن وكيع متكلم فيه راوي سفيان ابن وكيع يعني نقطة في قوي ضعيف عبد الله بن وهب ثقة عمرو بن حارث ثقة سعيد بن ابي هلال صدوق سعيد ابن ابي هلال صدوق عمر الدمشقي عمر ابن حيان مجهول الحال ما مكتوب به او حوالا بالتقريب درجه مجهول الحال عن ام الدرداء عن ابي الدرداء رضي الله عنه قال فجدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 11 سجدة يولا منها التي في النجم دا مطلب دی چې سجدې یولسې تبه سره په یولسو کې شرکت کړی لکه غزو کې څوک وي به سره په یولسو کې شرکت کړی څوک لسو کې نو د دې شرکت په یولسو کې دی منها التي في النجم دا په مالک حجت شو هغه وي په مفصلاتو کې سجدې نشته یو نجم دی یو اقرار دی یو انشقت دی د یولسو قایل دی لیکن دلیل هغه نه معلومیږي یولسو کې شرکت دی یو ځکه چې د شرکت په یولسو کې او دې کې هونه جمرا دی او حدیث ضعیف هم دی ما سوا ده نه په نه معلومیږي ما د طویل په تاسو په څوار لستی ښا د حج دویمه سجده واجبه ده مستحب ده نه وایي د حج دویمه سجده ده نه مستحب وایي واجب نه ده او د سوا ده موږ سره منو کولو درایي دي شي یاره او ورپسې دا د شافعي سره بلیل اوم سوار لستی او د سواد والا نه منې ودا پر داوود علیه السلام حکایت دی د حج دواړه منې یاد او د احمد بلیل پینځل لستی د حج دواړه منې او د سواد منې او د مالک بلیل یو لستی له مفصلات او غدري نه منې او ګورې مالک د حج یو منې او سواد منې د حج به معنا لوطه او په باب دې نه زمانه کې متعلق یو لستی شرکت کړي حدیث ضعیف دی او نه ټول دینه جمع کې سجده کا او په باب علی طبرانی موضوع میں استاد کې ابن عباس بخاری ترمذی کې دا ابو هريره او مسلم ترمذی کې ابن مسعود او زید بن ثابت بخاری مسلم کې عامر بن العاص وابو داود بن ماجه كده وبدل قال ابو عيسى حديث ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه حديث غريب لا نعرفه الا من حديث سعيد بن ابي هلال عن عمر الدمشقي عمر بن متفرد دي عمر تقول كده عمر ضعيف دي مجهول الحال غير اطلاق الاضطراب دي بقى اذا عمر الدمشقي او ابو الدرداء ناس في واسطه اشتكى دلته د متردا واسطه او بل کې د متردا واسطه نشته دی دا څه پسې دا قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا ليس بن سعد عن خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن عمر وابن حيان الدمشقي قال سمعت مخبرا يخبرني عن ام الدرداء تسمي وابقى عمر بن حيان الدمشقي فكراغي مجهول الحال قال سمعت مخبرا يخبرني عن ام الدرداء مخبر بدني تسوق بیا مجبور جو کیا بسی
قال سجدت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 11 سجدة منها التي في القلب، وهذا أصح من حديث سفيان بن وكيع عن سفيان ما بين متكلم فيه يأتي لكنا ديك حديث عمر فكي بيها أو عمر أستاذ من يقول لي والبسيشة باب في خروج النساء ولا ندعو بابنا لكاتب فغلتين الدليل شيء هذا مساجد بابنا ندعو فغلتين كل شيء خربنا وما خدا فغلتين لكاتب دا أبواب السجود سر مناسبة تشترى كتاب المساجد أبواب دادوا ذوق البسيشة وبه قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا موسى بن سعد عن قال كنا عند ابن عمر رضي الله تعالى عنه فقال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأذن للنساء بالليل للمساجد بالله يأذن تفشفك جمعة دروازه ما پرېږدي دروازه رانه فتنه ده د شپې کې دې نو پرېږدي اذن وتاوکه فقال ابن عمر بن بلال والله لا نأذن لهن يتخذن قبل اتخذي هودا دشبيت دل دغلا فساد يوم ايه مولانا سيد خبر غلط صاحب هذا پیغمبر حدیث ولا حدیث مقابله والله لا نأذن مقصد ټیک او الفاظ غلط ویلې به چې بابا دا پیغمبر مبارک خبر ټیک تا ولكن عائشة حديث دي إذا كبيغمبر مبارك جمدي ونخذ بمنا كلي أمام لأت نساء ونساء خذوا في ابن بابا كبري ملي قداس بابي فقال فعل الله وصش فلان بريتا ابن عمر بلاتا الذي أفتا سلفك بل ذكرني بأف لك وغضب عليه أقول قال رسول الله وتقول لا نأذن ومولانا بل ذكرني مستد أحمد في ترمار قبول البسر خبره استاد احمد کې د مرګ پورې ویزا خبرې ونه کړې نو دې نه سبا د مشهور حدیث نه چې خدای د شپې د دروازې د نه دي نو بیا اذن ورتاوکه او کفت نه به باندې کول شي او وردا صرف مشروعیت د معلومي استحباب نه ځکه صلات په کور کې راغی او د کور نه په حجره کې افضل او د حجره نه په مخدع کې نه ورته کوګنوي هغه کې بهتر دی والبسيط مع الناس. وفي الباب عن ابي هريره وزينب بن مراد بن ابو هريره وابو داود ومستند احمد كده. مستند احمد وابو داود كده. اور زينب عبد الله بن مسعود خضراء ومسلم كده. زيد بن خالد سعيد بن حبان كده. لا قال ابو عيسى حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما حديث حسن صحيح باب في كراهيه البزاق في المسجد. لا مساجد ترى مساجد لا الجمعه كده دوكي او كفاره دفن بیا الكتب اللي دفن خور في واجهه شباب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان عن منصور عن ربيع بن حراش. يحيى بن سعيد القطان مراد وإمام الجرح والتعديل سفيان الثوري مراد منصور بالمعتمر الكوفي مراد الجبلي الابن اعتراف معلوم ثقة معابد عن طارق بن عبد الله محاربي تو شرع قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كنت في الصلاة فلا تبصق عن يمينك أو تلقاء شمالك أو تحت قدمك اليسرى. وفي الباب عن أبي سعيد وابن عمر. أبو سعيد بخاري مسلم كده خبر بقيت يجي ابن عمر بخاري كده دانت بخاري مسلم كده أبو هريرة بخاري مسلم كده شباب. قال ابو عيسى حديث طالب رضي الله تعالى عنه حديث مقطع اذا منعك لغي والعمل على هذا عند اهل العلم. وسمعت الجارود يقول سمعت وكيعا يقول لم يكتب ربعي بن حراش في الاسلام كذبه. وقال اثبت اهل الكوفه منصور بن المعتمر. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو عوانة عن قتادة عن رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الوزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفن. وقال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب بابا فغلتنا كاتب لك الجبل وبيعطان بلاد فانت بين السماء مشقتك ومالك رسول باب في السجدة في اذا السماء مشقتك ماذا مالك تجد طويل. ابو داود كده ابن عباس روايته
بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسجد في شيء من المفصل منذ تحول إلى المدينة. الفاضيات كان رواية ابن عباس لها سجدوا الفاضيات إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسجد في شيء من المفصل منذ تحول إلى المدينة. في مدينة الأغرينين ذهب موضع ابن عباس فعل محمود. ذكر بخاري كذي أبو هريرة سجدت مع النبي صلى الله عليه وسلم في المفصل. أبو هريرة سجدت مع النبي صلى الله عليه وسلم في المفصل. نثبت ترجيح البنات أغلى ابن عباس فعل ولا أبو هريرة فعل. زور البزيشة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبو هريرة حديث بدل تبرع بها. عن عطاء بن ميناء أيوب صوتي هذه لنا. الله تعالى عنه قال رابعا يفتح كذا تقرأ لنا. سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في يد السلام شق البقرة. أبو هريرة لا مثبت ابن عباس نبي لا فاعل ما. جو صلي في كم كان أقول تبرع بكرة كذا. مجال بدني يقول كم. أغلب كرة ولا تدري. يا مقبل علم خبرك ها. قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد عن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وفي الحديث اربعه من التابعين بعضهم عن بعض قال وعند حديث ابي بكر يو عطاء بن ميناء يو أيوب سختياني نانا دي وستاني كتير بطمع ضرور صوتي مقولة يو دي أبو بكر بن عبد الرحمن يو عمر بن عبد العزيز بل أبو بكر بن محمد بن عمرو بن حزم كل يحكي من سيد القطان ضرور تابعين ذلك ورقصي جام ما قلت تقوائد وجودك يوتي هو مراغلي ورقصي جام. قال أبو عيسى حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والأمر على هذا عند أكثر أهل العلم يرون السجود في إذا السماء شاقت وقل باسم ربك الذي خلق باب ما جاء في السجدة في النجم. وبه قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي عبد الوارث قال يعني الوين محدث الإمام الجرح والتعديل تبع إكرمة مولاد ابن عباس تبع عن ابن عباس رضي الله عنه قال ابن عباس دي وقت ابن عباس تابعنا أو يجي دي كده رسول الله مبارك من دوري دلي المستشفى تبع سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها يعني النجم والمسلمون والمشركون أنا كنت بقول وتلك على كل العلماء والبسيطان وفي الباب عن ابن مسعود وابي هريره هذا البخاري في الدوار. قال أبو عيسى حديث رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم يرون السجود في سورة النجم. وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم ليس في المفصل سجدة وقال مالك بن أنس والقول الأول وصححه به يقول الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق باب ما جاء من لم يسجد فيه. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع عن الجميل بن عن يزيد بن محمد بن عبد الرحمن بن أبي الليل ذكر بالإمام سيد بن عبد الله بن الصوصيت نبي عليه ثقة الإمام عن عطاء بن يسار عن زيد بن ثابت قال فرحت على رسول الله صلى الله عليه وسلم النجم فلم يسجد فيها. قال أبو عيسى حديث في مباركة في ديش وجوكنا يا واجب على الفوز الزمن حديث زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح. وتأول بعض أهل العلم هذا الحديث فقال إنما ترك النبي صلى الله عليه وسلم السجود لأن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه حين فرغ ولم يسجد النبي صلى الله عليه وسلم. وقالوا السجدة واجبة على من صنعها ولم يرخصوا في تركها. وقالوا إن صنع الرجل وهو على غير وضوء فإذا توضأ سجده وبه يقول إسحاق. وقال بعض أهل العلم إنما السجد على من أراد من إرادة أوريدوا يمين سجد بكي وإذا في غمر مبارك إرادة أوريدون وغير اختيارية واردان والتمس فضلها ورقصوا في ذلك.
قالوا إن أراد ذلك واحتجوا بالحديث المرفوع حديث زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم النجم فلم يسجد فقالوا لو كانت السجدة واجبة لم يترك النبي صلى الله عليه وسلم زيدا رضي الله تعالى عنه حتى كان يسجد ويسجد النبي. लेकिन बात है कि कि पैगंबर मुबारक को 10 के होता है क्या कीदी थी वाजिब अगर कौन सुबह नहीं हां. واحتجوا بحديث عمر رضي الله تعالى عنه انه قرأ سجدة على المنبر فنزل فسجد ثم قرأ في الجمعة الثانية فتهيأ فقال انها لم تكتب علينا الا ان نشاء نقول الا ان نشاء بزماننا ففعلا كتبت انكم ما سمعنا ولم يسجدوا شابسين. فذهب بعض اهل العلم الى هذا وهو قول الشافعي واحمد باب ما جاء في السجدة في الصلاة وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا ابي عمر قال وبعض ابن عمر قال كما نصوص ابن عمر ده امام الترمذي استاذ له ابن عمر سنشتا ابن ابي عمر محمد بن يحيى ابن ابي عمر محمد بن يحيى بار ديري سفيان الثوري ايوب سختياني تكشا. عن حكمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في صاد. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وليس من عزائم السجود ما نسكوا tapi saya beri lek-lek ada membawa azaim sujud tak kita saja pas begini sta Daud alaihissalam hikayat jahar kya dan وبدل الله بموضع مقتدي ما خبر كل شباب. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح واختلف اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في هذا فراى بعض اهل العلم ان يسجد فيها وقال سفيان وابن المبارك والشافعي واحمد باسحاق وقال بعضهم انها قوله نبي ولم يروا سجود. شافعي دسوات قائلنا لها ذكر يقول دسوات قائلنا لها باب في السجدة في الحج وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن لهيعة ضعيف راوي مشاء ابنها عن فجر مجهول لتيسير ضعف المسيح. عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله فضلت سورة الحج لأن فيها سجدتين قال نعم ومن لم يسجد فما فلا يقرأ. قربان من دليل وجوب شو لكن مولانا صاحب دادر ضعيف ده قال ابو عيسى هذا حديث ليس اسناده بالقوي واختلف اهل العلم في هذا فروي عن عمر بن الخطاب وابن عمر رضي الله تعالى عنهما انهما قالا فضلت سوره الحج لان وبه يقول ابن المبارك والشافعي واحمد واسحاق وراى بعضهم فيها سجدة وقول سفيان الثوري ومالك ومن تسجد قائل ومن تسحب مسجد واجب نواهي مستحب ونواهي باب ما جاء ما يقول في سجود القرآن. وأنا بالعلامة كمل وبس الدوام. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن يزيد مقبول قال حدثنا حسن بن محمد بن عبيد الله قال لي ابن جريج يا حسن اخبرني عبيد الله بن ابي يزيد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اني رايت لا تمد دوما اوكي كاني اصلي لك شجرين لست منصفه فسجدت كما سجدت سجد الشجره من السجود فحديث من الخان وسلطمت على شجرين من أولاد الجبال اللهم اكتب لي بأفضل السجدة عندك الأجر أقول لك أن تدعوني وجعلني بها بدرا واجعل لها عندك ذخرا ذخيرا وتقبلها مني كما تقبلت بها من داود يتعمل الصديق لتفصيل ذكرك. وقال الحسن قال ابن جريج قال جدك ثاني كرة تبيلي السنة نكسرتي قال لي جدك ثاني كرة تبيلي قال ابن عباس ده عبيد الله بن ابي يزيد ده عبيد الله ما كثير في نشر ده الحسن لي كده قال ابن عباس فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم سجدة آية سجدتين ثم سجد وقال ابن عباس سمعته ويقول مثل ما أخبره الرجل عن قول الرجل أخوش وألفاظ مكيوي وفي الباب عن أبي سعيد سنن الكبرى لبيهقي شبه. قال ابو عيسى هذا حديث غريب من حديث ابن عباس رضي الله عنه. لا أعرف إلا من هذا الوجه حسن بمتفرد ها.
وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد بن الحذاء عن ابي العالية عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في سجود القرآن بالليل سجد وجهه للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله يا الله تعالى دامنا بشكره حول بشكره إذا بمارونا أو قوته ولا وركله ها. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح باب ما ذكر في من فاته حزب من الليل فقضاه بالليل. ما استوصل أبواب الشيطان ذكر في ذلك إمام الترمذي رحمة الله عليه. باب ما ذكر أبواب الشيطان ها. هذا قانون ده إلى هر كتاب آخر كده بعض أبواب الشيطان ذكر كده. هذا تنبال أبواب الشيطان ذكر كده. من فاته حزب من الليل. تشبيه ده عبادة كميسا مقارن كده ذات تيجي. وشيوده باتشيا بمال فقضاه بالنهار والبسيشة والقضاء والأسي اللغوي قضاء وي فحقيقة قضاء خدانا والبسيشة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو صفوان عن يونس عن ابن شهاب أن السائب بن يزيد وعبيد الله أخبره عبد الرحمن بن عبد الله قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول قال قبيلة غير منسوب. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من نام عن حزب يعمل الناس يكون قراءة يمون مقرر كريه فقرأه يقولون يا سيدنا فقرأوا ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر وتفجر من مراد دوار خاتون بس يقول كتب له كأنما قرأه من الليل. ذيك حكمة سري إذا قضاؤك يبدأ النبات عادي بشيء قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وأبو صفوان اسمه عبد الله أبو سفيان عبد الله بن سعيد مكي ثقة وروى عنه الحميدي وكبار الناس وما جاء من التشديد في الذي يرفع وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن محمد بن زياد وهو أبو الحارث البصري ثقة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال محمد صلى الله عليه وآله وسلم أما يخشى الذي يرفع رأسه على الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار. قال قتيبة قال أما يخشى استفهام دي يبدأ بكين أسر يأخذ بالكل ألا قادر لمسخره أو يا مرتنا قمقال توب دي تكتب قمقال توب كي يسال بوسا كيكنا. قال قتيبة قال حماد قال لي محمد بن زياد إنما قال أما يشاء. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح ومحمد بن زياد هو بصري ثقة يبنى أبا الحارث باب ما جاء في الذي يصلي الفريضة ثم يقوم. إذا أول هذا فرض كي بيحلق إمامتي كي لا أنا مسألة اقتداء مختلف متنقل بسيطة يعني الشافعي سيفني بالكل جاهز أو أحمد دوطة أو زمن بعد مالك بني ناجائز أحمد يقول في منصر يوم الشافعي سر مذاهب क्या الشافعي से पर इख्तिलाफ मुख्तलिफ मुतनफिल से ज़मन और मालिक फरीद बाने नाजायज़ है और अहमद को और दियो के अंदर दियो के लो वे मावे इख्तिलाफ मुख्तलिफ दयो वक़्त मुख्तलिफ वक़्त बुरिदा नाजायज़ तरह मालूदा मास्मतन मुंस के उमा करे और उधर पसीदे परुनी मास्मतन या परुनी माजिगा नताजा नहीं है दाम ज़रूर बने चाबी बने जाएगा और ज़रूर बने दा हम ना जाएगा वज़ार बसे दलाइल नारावान दिहां. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنه أن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم المغرب ثم يرجع إلى قومه فيقوم بأمران يقبل القوم فيقومهم العشاء. Saudara Abu Jahil saja. Dekat Firman Mubarak terbaikkan menunjukkan kemana. Awam terbaik kota imam. Lekin Maulana se Bukhari की रिवायत है कि फल कौम तबे नमाज पढ़ता नमाज नबी अलैहिस्सलाम तबे नमाज पढ़ता लेकिन मगरिब से माल बसबे आगे की आयशा रसूल बिदा अबियान खता लिया लेकिन खता वतन हुआ है तब मुतादद वाक़या कले पैगंबर मुबारक सल मगरिब करे देते ले कौम ते जाकर बड़े पाड़ जिसका और कले रसूलुल्लाह मुबारक सल मास्कोतान करे दे बिया कौम लेते ले कौम से मास्कोतान करे बाकी अगर मुस्तदल शाफी से जाने जुड़ी
Tamu mana? Yo tadi cuma memang cuma kamu di berdiri. Ada naik masuk nanti. Ojekkan lagi masuk nanti untuk lepas salah kali. Obiak panta. Lepas ada hadaran kita dari Isya Isya ula murad di Maghrib. Tapi nasi. Antara Isya kan Isya murad jawan. Isya ula murad. Isya ula kita pecahki. Maghrib kita. Kalau masalah itu. Tapi pada sini, dengan Aisyah akhiri Napala di Peygamber Sallallahu Alaihi Wasallam. Maulana semua mutaadid jawabnya dulu. Yoda tidak Peygamber Mubarak Sallallahu Alaihi Wasallam tidak Peygamber dengan barakat hasil. Alqam tabi'at. Lekin mana tak boleh jawab dulu Ustaz saya. Kenapa ada mana Mahmud di Farida betul dalam keadaan. Betul. Nabi Peygamber Mubarak dalam dulu ambil paham baras. Lalu saya mana? قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وأخبر على هذا عند أصحاب الشافعي وأحمد بن إسحاق قالوا إذا أما الرجل قام بالمكتوبة وقد كان صلاها قبل ذلك أن صلاة من اهتم به جائزة واحتجوا بحديث جابر بن قال موسى كم ذكرني؟ يوم خبر تقوم باليومين فاتبع إذا ابن جريج روايات ذلك ذاتي وهي له تطوع وله فريضة. تمام. وهي له تطوع وهي له ابن جريج روايات وهي له تطوع ولهم فريضة تصريحا إذا بدنا خلقا في غمر مبارك الفلسطيني. فقال جواب النبي النبي عليه السلام سأل نفر كل قوم دفر. هذا مرات في كل الفلسطيني. ولي تقال ابن جريج رواية الشاب ابن جريج هي له تطوع هي له تطوع ولهم فريضة. علينا جواب دو كباغي ابن عمر ابن جريج دخل رواية ابن جريج متفرد عمرو بن دينار نور ابن جريج سري متفرد لعمرو بن دينار نور فكذا نوي أو ذا قانون الاستقامة مخالفات أرجحنا في شاطر ابن جريج رواية شاطر بل ابن جريج مدلس ابن جريج مدلس فعنانا نقل دا عمرو بن دينار ابن جريج مدلس فعنانا نقل كان عمرو بن دينار أو دا عمر نور شاكردان دا يبينوا يديروا نشاس شو والبسيطة كم ذلك واحتجوا بحديث جابر رضي الله تعالى عنه في قصة معاذ رضي الله تعالى عنه وحديث صحيح وقد روي من غير وجه عن جابر رضي الله تعالى عنه. ولما على هذا عند أصحابنا وأحمد شافعي وأحمد قول البقر الذي إذا أمر الرجل القوم في المكتوبة وقد كان صلى قبل ذلك أن ثلاثة بل حيث به جائزة واحتجوا بحديث جابر في قصة معاذ على روان لي وقد روي من غير وجه عن جابر ويروى عن ابي الدرداء من سفيان رجل دخل المسجد تقوم صلاه العصر وهو يحسب ان صلاه الظهر فيتم به. ويجب ذلك المسبقين ثم نقارن ما ذكر ترى مسبقين صلاته جائزه. ابو الدرداء وقد قال القوم من اهل الكوفه او من والجنا من سال ابو هريره حديث هو ولا سال نوكا اذا يوم بريدي ولا من بسنين إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا التي أقيمت لها. إذا أقيمت الصلاة شابسين فلا صلاة إلا التي أقيمت لها مسند أحمد. لما قال رواية إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا التي أقيمت لها. أبو هريرة بمسند أحمد شابسين. وقد قال قوم من أهل الكوفة إذا تم قوم بإمام وهو يصلي عصرهم يحسبون أنها الدور فصلى بهم واقتدوا به فإن صلاة المقتدي فاسدة إذا اختلف نية الإمام ونية المأموم. ولما نزل لما تلا الإمام إنما جعل الإمام ليؤتم به إلا ما جعل الإمام لاختلاف أفعال أقوال دور كذا اختلاف أفعال أقوال دوار كلا فنيات كندا
فتنفل كي تفرس أيوم مسكي تفرس كل ما سر صريح روايات إنما جعل الإمام لي يؤتم بها اختلافا نيات وقمنا أفعال وأقول كذا بل ليس فلا تختلفوا عليه سوي لا تختلفوا عليه باختلاف وأفعال كلمة فنيات كلمة ومناسب بالمبين الإمام زامن الإمام متكفل لكم أو شيء مثل أو فضل متكفل به شيء مثل أو فضل متكفل به كان متكفل به لا أنا نفر بتقول شيء بل أو نفر تقول خاص لو بقى روايات أيكم يتجر على هذا الشيء بل فرض نفر بفرض كثير لك نفر فرض من وصابي نفر بس يقول شيء بس يجرا باب ما ذكر من الرخصة في السجود على الثوب في الحر والبرد سجود صوبا وحر أو برد بس زمون ذا أيمو سلاسو إمام سيد مالك أحمد ريواروي في أغا صوبة تاسر متصلة نو قريبا نسجد كل شيء فكور ذا إمامين كل شيء ويرجع بجيبه كابي سوينا كابي سوي شيء جماعة خامخا صوي ملبوسة بعد كنا غير ملبوسة كباتفاق ملبوسة كي شافي سوينا بقى أي مسألة سوي ويرى فكذا شرط لك وجعوز لي يرمي أو كتير لهم فقهاء وشفقون ذا إمامي مكروه هذا هذا جعوز لي خير بالكل كل شيء والمسيح جمالنا. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا أحمد بن محمد بن موسى بن وليس قدنا قال حدثني غالب بن القطان غالب بن عبد الرحمن صدوقا غالب صوت أبو سليمان سيدنا عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كنا اذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه واله وسلم بالدهان سددنا على ثيابنا. ظاهر ما بيجي يسلمه ظاهر دليلنا اتقاء الحق ولا بخبله ثياب ملبوسه شو كان شبه. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن جابر بن عبد الله. ابو داود كذا وهذا ابن لهيعان الى ضعيف أبو داود كذا فقول ذا إمامي أبو لهيب ابن لهيعان ضعيف ابن عباس ومستند أحمد كذا هذا رواه هذا الحديث وكيل حديث مشابه ولا نسبه وقد روى هذا الحديث وكيل خالد بن عبد الرحمن وهو ما ذكر مما يستحب من الجلوس في المسجد سبحان بس حتى تطلع الشمس ولا مندوب لك انتظار المزدلفة ها. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الأحوص عن سماك عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى الفجر قعد في مصلاه حتى تطلع الشمس قال وتطلع أمانات ترتفع قدر رمح شبه. وبه قال حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي بن بصري قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا أبو ذر عن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كان عبد الله بن معاوية الجمحي يسير ثقة عبد العزيز بن مسلم مروزي ثقة عابد أبو الغلال روان ليه فقبل بيان مسكين أبو الغلال نمسك أبا محمد هلال ثقة عن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر في يوم ثم قال يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كان له باجر حتى الجمعة وحج عمره ما يريد ذلك إن عامل ثواب داخل السياق في برابته لا نجد حتى مثال إخلاصي ده ثواب وغيره ده مكلف بثواب مكلف بعمل باندي और बस ऐसा ويذكر الله لما يبني कि दुनिया खबर बन के قال रसूल तामत ताम देश से बरात के ये तो के मुबालगा महमूद बिल्कुल पूरा सवाब दखा जो उम्र है और बस ऐसा قال ابو عيسى هذا حديث حسن غريب وسالت محمد هذا عبد العزيز متفرد ها فقال هو مقارب الحديث قال محمد واسمه هلال له ما ذكر في الالتفات ما في الالتفات بهتر خدا के علامات का मवादी पूरी रही लेकिन बेको के العينين الالتفات तो कम जाए इसका रहियत नहीं
او کسر ته واړو د ضرورت د وجنا مکروه تنزیهی د تحریم نه لګلاړې ماړي دي یا او کسینه دی واړو بیا مفرد دي ها. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان وغير واحد قالوا حدثنا الفضل بن موسى عن عبد الله بن سعيد بن ابي هند عن عبد الله بن سعيد بن متفرد دي وليس ثقه ها. عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم كان يلحق في الصلاه يمينا وشمالا ولا يرفع عنقه خلف ظهره. قال ابو عيسى هذا حديث غريب وقد قال وكيع الفضل بن موسى في روايته. وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا محمود غريب عبد الله بن سعيد بمتفرد عن عبد الله بن قال وكيع قال مرسل دوري سوي قال فضل ابن موسى سر روايته ورپسې ارى روان شباب اصحاب حكمة ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يلحق في صلاته ولا عبد مرسل اغوار کے فضل مستد روڑی فضل سروڑی مستد مرسل روڑی ها. وفي الباب عن انس بن عائشة رضي الله تعالى انس وعائشة فترمذي كده ها. وبه قال حدثنا مسلم بن حاتم البصري وابو حاتم قال حدثنا محمد بن عبد الله راوي عن عن ابي عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب عن انس رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني اياك والالتفات في الصلاه فان او قصدن الالتفات مكوا ده هلاكت ده شيطان تابعاني جوړه ما کوئی جگہ غیر اختیاری یا داڑھی کی ضرورت راځي فإن كان لابد فبالتساوي لا نه چې نفل کې جایز دی او فرض کې جایز نه دي نه که نفل دی باطل چې غیر د په فرض دی فاسد دي نفل دی خراب چې غیر د په فرض دی د لري خبرې معلومه شوې یو پردي بچی دی یا بوله یا مجازن ویل شي بل التفات به ضرورت نقصان دی ورپسې چې مولانا قال وعن هذا حديث دا جلال کوئی نفل کې کاوه دا نه نفل کې جایز دی وبه قال حدثنا صالح بن عبد الله حسن وغير المحدثين صحيح وتوي ها. عن اشعث بن ابي الشعثاء عن ابي عن مسروق عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاه. لا الناس بفضل طريقه شيء تستول ده من رجل جاء اختلاف الشيطان وشوف وضوء لنا فوق مكروه تنزيل شو قد أفلح المؤمنون الذين فيهم في صلاتهم خاشعون خشوعا لهم كان والبسيشة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب باب ما ذكر في الرجل يدرك الإمام ساجدا كيف يصلي. أو صدق وصل الشريك سلام واجب قاسم ركعت دليل شبه. وبه قال حدثنا هشام بن يونس الكوفي قال هشام بن يونس الكوفي ثقة محاربي متير شوي لعبد الرحمن بن زياد الكوفي. عبد الرحمن بن زياد ثقة ها. حجاج بن أرطاة شوي ضعيف راوي ها. عن أبي إسحاق عن عبد الله السبيعي ها. وعن عمرو بن مرة عن ابن أبي ليلى عن معاذ بن جبل. وعن مرة عن ابن أبي ليلى. كان لا سوق إذا حجاج فديشو. إذا كان فديشو إذا حجاج فديشو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الصلاة والإمام على حال فليصنع كما يصنع الإمام. قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعلم أحدا أسنده إلا ما روي من هذا الوجه والعمل على هذا. يوم روايتي لا ابن أرطاة ده سمان ابن أبي ليلى ثابت جابته. والعمل على هذا عند أهل العلم قالوا إذا جاء رجل تكبير التحريم بروي تمرا قيام كافر دي تكبير التحريم بروي او يا ركوع ويجي بدل قيام ولا كافر ها. ولا تجزئ تلك الركعة إذا فاته الركوع مع الإمام. واختار عبد الله بن المبارك أن يسجد مع الإمام وذكر عن بعض فقال لعله أن يرفع لعله لا يرفع حتى يغفر له. باب كراهية أن ينتظر الناس الإمام وهم قيام عند افتتاح الصلاة. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال إمام جمعة के लिए बड़े थे إمام جمعة तलाशी व इकामत दे तमा व तवील मुहाना से मैं इमाम को गुसरना से नुखत कामत इस वाला सर होती इमाम से पहले भी तस्नामत इस वाला सर और इमाम पूरी मौत रही या हर उदियो बची और इमाम रुस्तु विल चिकम सब तारा से सब ते असर होती है खबर मान करी
قال حدثنا معمر عن يحيى بن ابي كثير عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا اقيمت الصلاه خرجت لما جبريل के हुजूर पाक मकबूल की इन्हीं की समझ ना लेट शम नमाज रह गए हां وفي الباب عن انس رضي الله تعالى عنه बुखारी के ये غير محفوظ हमारा दे बुखारी के हां وحديث انس رضي الله تعالى غير محفوظ قال ابو عيسى حديث ابي قتاده رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد كره قوم من اهل من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم وغيرهم ان ينظر الناس عن امامهم قيام وقال بعضهم اذا كان الامام في المسجد واقيمت الصلاه فانما يقومون اذا قال المؤذن قد قامت الصلاه وقال ابن المبارك باب ما ذكر في الثناء على الله والصلاه على النبي صلى الله عليه واله وسلم قبل الدعاء مانزه के मौका तहियात सना लगा अल्लाह और भी अदब शरीफ जो भी दुआ अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना शब वही قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا ابو بكر بن عياش الشيبي عن زيد بن عبد الله رضي الله عنه كوفي كنت أصلي والنبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر معه فلما جلست بدأت بالثناء على الله ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ثم دعوت لنفسي فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم سلتعطى ورضانا عن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال أبو عيسى حديث عبد الله رضي الله عنه حديث حسن صحيح وروى أحمد بن حنبل عن يحيى بن آدم هذا الحديث مختصرا باب ما ذكر في تدريب المساجد غلطی لکاتب در مساجد تر متعلق جان وبه قال حدثنا محمد بن خاتم البغدادي قال حدثنا عامر بن صالح الزبيري قال حدثنا محمد بن خاتم البغدادي ثقة عامر بن صالح الزبيري متروك بلکہ ابن معين متكلم هو عن أبيها عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت أمر النبي صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور ومن ينظف فكو ديار متويدون دور خطالي فقولون كي دا اصطلاحي مساجد عرفين دي زي ما ينظف فتكي وأن ينظف مسافة ساتني وهو يتطيب وخشبوية كي لك من بكي بريفتيرا دي وشبا وفضائل وكشافر وخير منظر شوائش سكن قيادة إقبال من مالك رسول الله مبارك الله بما تقول كي وذيك منذ قد تخذه مسجد يدري شواهد اشتهام وبه قال حدثنا الناس قال حدثنا عبد الوكيل عن هشام بن عروة عن أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم لا أصح لمحكنا وليه تكمحكي فكي عامر بن صالح متروك راضي يحيى بن معين وتكاذب ودا مضبوط تجاوى وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر فذكر نحوه وقال سفيان ببناء المساجد دون قبيلة مراد على قبيلة الجمعة جوز مباينا دور مذكورون مرادها باب ما جاء في صلاة الليل والنهار ما بشتا ذكر گئی الشافعي اور احمد بن ما بكمل بكم طریقہ ثابت ہے کہ کوئی اختلاف نہیں تھا عام نوافل کے الشافعي اور احمد بن فور دوار کے دو برکات بہتر دی بیو سلام یعنی امام سے فنی سلور رکعت بیو سلام تشبیہ در دوار بہتر صاحب سب ضرورت سلور رکعت بیو سلام بہتر دی اور تشبیہ هذا الشافعي وأحمد دليل وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن يحيى بن عمر عن علي الدي صدوق ربما يخطئ حافظ صدوق ربما يخطئ شبه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الليل والنهار مثنى يوم خدا كذا علي الدي بكرة ذلك صدوق ربما يخطئ دویم دے کہ اختلاف دے استراب دے پکی جدا مرفوع دے کہ موقوف دے اور مرفوع کی بیاد اغرابی رہا اور بل جواب ہم بولے کہ مسنا دا مطلب نہ کہ وہ سلام اگر دوا ہر رکعت کے شفعہ ہر رکعت کے سبھی ہر دو رکعتوں کے شفعہ مسنا دا الدور ركعات في التشهد دي والبسيطة قال أبو عيسى حتى رفع أصحاب شعبة كما مرفوع كما موضوع أو كما مرفوع مولانا أغد ضعيف تبيع ولوقت بك علي القراءة لوقت تبيع وكذا وروي عن عبد الله عمري ضعيف عبد الله عمري ضعيف عن نافع بن عمر نحو هذا شابه
والصحيح ما روي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم صحيحة صلاة النهار بقي صلاة الليل مثنى تقبل وإجازة والبسيط نعم. وروى الثقات عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم صلاة النهار بقي نتبعي على تقليد مناسبة أنه كان يصلي بالليل مثنى وبالنهار أربعا. هذا يقول ابن عمر إذا فيديو تمام الكيس فتولى كذا كذا نهار بقي فالنهتا وقد استعطى علم في ذلك فرى بعض صلاة الليل والنهار مثنى أقول الشافعي وأحمد وقال صلاة الليل مثنى وصلاة التطوع بالنهار أربعا ركعات قبل الظهر وغيرها من صلاة وقل سفيان الثوري بارك واسحاق صاحب نووي والبسيشة. باب كيف كان يتطوع النبي صلى الله عليه وسلم بالنهار. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو بن جرير قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن عاصم بن ذبر قال سألنا علي رضي الله تعالى عنه عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار فقال إنكم لا تطيقون ذلك لا ترغيب ولا كذب. طاقت نشي فقلنا من طاق من ذلك منا كجاء طاقت فعله جزاء مقدرة وتوقع. وقال كان رسول إذا كانت الشمس ها هنا وري هذا دليل بتأخير العصر كذا. إذا كان الشمس من ها هنا بدور بدل توجه تدوحا وقت كهيئتها من ها هنا عند العصر لكما تقال تدري. نبتدأ لقي جمالي دوحا وقت نور صونا دي مالي تدري. نما تقال وقت تدري كذا. نو إنسان شيء صلى ركعتين صلاة الإشراق تيجا. كم يوم ده؟ إشراق. نور بدوم لو جت ولا كما تقال جديد قادونا ليش بقولنا. نتأخير المغرب ما قرأت هذا كذا. فإذا كانت الشمس من ها هنا توتدوها. كهيئتها من الظهر. إذا أنت بنتيجه لا زوال بنور عليه. لكن ما أصبحين في جديد. لكن بيجي كنا نصلي أربعة على الظهر. صريح شو بنا جواله. إشراق وقت كم وقت كاو. ضربتونه وجدشوا لكن ما ذكر كده وفوق نصونه وجد. ما ذكر تأثيره. أو بيادا زوال نبي لك بخ كسرون لك تقول لك ما أصبحين كده. ما أصبحين بتوجه تأثيره. ويصلي قبل الظهر أربعة من دليل وبعدها ركعتين وقبل العصر أربعة يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة تشهد مراتب. تسليم لانحرافنا ومن تبعهم من المؤمنين والمسلمين. شافوا مولانا. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جابر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن عاصم بن ثابت عن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح جماعه. قال اسحاق بن ابراهيم روي في تطوع النبي صلى الله عليه وسلم بالنهار هذا. وروي عن ابن المبارك انه كان يضعف هذا الحديث وانما ضعفه عندنا والله اعلم لانه لا يروى مثل هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم الا من هذا الوجه. يعزم الدمراء وجه ذلك بعزم الدمراء ابتقار عميده كما يوم فقبلوا يعادهم من الدمراء وثقة عند بعض اهل الحديث والجنون تدعي والثقة بها. قال علي بن المديني قال خالد بن عبد عن شارضان بضعيف بها. قال كنا نعرف فرد حديث عاصم بن زمرة فحديث علي حارس يا وذا ثقلي بس بكم مولانا Thank you.